السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الشريفة فاطمة بإذن الله تعالى. والشريف هو الله سبحانه، والشافي هو الله، والعافي هو الله، والرزق هو الله، والحنين هو الله، والكافي هو الله. حنا غير السبب، سمحوا لي راه الصوت ديالي مغير بالروح. حنا غير السبب في هادشي اللي عطانا الله سبحانه وتعالى وتبارك. وما الله سبحانه هو اللي كيشافي ويعافي يا ربي، يا ربي. الله سبحانه هو اللي كيكافي ويشافي ويعافي ويرزق. وكنسلم عليكم من طنجة للقويرة وكاع المغاربة داخل المغرب وخارج المغرب. توحشناكم وعواشر مباركة بالصحة والسلامة. الله اللي مريض الله يشافيه، واللي عنده شي جاجين الله يفكو، واللي عنده شي مشاكل الله يحن عليه، واللي ما عندوش الله يرزقو، واللي عنده الله يرطب عليه قلوب الحنان، ينفق على خوتو الدراوش. حنا وبحالكم وجميع المسلمين. وكنحييكم وتوحشناكم كما قلنا لكم. والله يصلح لكم الوليدات، والله يصلح لكم الزوجات ديالكم، والله يصلح لكم الزوج ديالكم، والله يخلي لكم والديكم، والله يرحم اللي قراوكم. هذا ما نقول لكم. اليوم جيتكم بواحد الوصفة باذن الله تعالى وتبارك. كما قلت لكم شحال هذه فيما كنكتشف شي وصفه كنحط لكم باش تشافاو بها وباش تبرطاجوها على العموم والدرع على العموم باذن الله تعالى وتبارك، وتكون شفاء لكم ولنا. حنا غير السبب، الله تعالى هو اللي كيشافي. والله يجازيكم بخير. اللي وصل عنده هذا الفيديو يبرطاجي ويدير لنا like باش يوصل هذا الفيديو على العموم. كما قلت لكم هذه واحد الوصفة، واحد السيدة كان فيها السكر قياس الخير ومرضت وطلع ليها بزاف وخمج ليها الرجل من مشطه ورد لتحت، وقال لها طيب خصنا نقطعوها لك. اليوم اكتشفنا واحد الوصفة داوت ليها ديك الرجل اللي كانت غتقطعها ديال السكر. راكم عارفين السكر شحال من واحد كيضربوا الكلاوي ولا كيضربوا الشبكات العينين ولا كيضربوا الرجيلات يقطعوهم ولا كيدير ال dialyse. كنطلب من الله تعالى وتبارك ديروا الريجم، السكر راه صعيب عليكم، راه يضرب لكم الكلاوي، الشبكة ديال العينين، قطعوا الرجلين، راه صعيب عليكم. كنحييكم الا ما كنتو ديروا الريجيم وديروا الرياضة وتحافظوا على راسكم، راه هذاك الشيء صعيب بزاف باذن الله تعالى. تردوا البال راسكم. واللي عنده شي والد ولا شي والده مريضه بالسكر وكبريس يرد ليها، غتحاسبي غدا يوم القيامة، وغتحاسب ان شاء الله مع مرت ولدك، غادي يسخرها لك الله شي شروطيه بحال هذيك اللي كنت دير لهم نتيا. تهلاو في العكايز ديالكم وفي الشيوخ ديالكم وفي الوايز ديالكم، وانتم عاوتاني تهلاو في العروس هذيك تحسبوها بنتكم، والبنادم يكون مطلق ويطلقها ويطلقك الله ورحمي ورحمك الله وجازكم الله بخير. تهلاو في الوالدين ديالكم. قال لك امراة كانت عندها عجوزه شرفس وعياس وداروها في الخفيفة ديال الصوف، جات مرت ولدها داتها للواد ولحتها، داها الواد تفكس منها. النهار اللي جوجت ولدها وجابتها للدار وشرفتها هي وجلست في الركينه، وداتها عاوتاني مرت ولدها للواد، وهي تقول لي هذيك عجوزتها غادية بيا للواد، تا انا درت هكا لعجوزتي، وهي تقول لي رجع بنتي للدار، رجع عجوزتي للدار، انتم فيكم سلالة، انا ما قد لعجوزتي اللي حنيت انا في الواد، وردتها للدار. كما درتي لعجوزتك ولا الجميع كما كيدير لك الله تعالى وتبارك فيكم. انا كنطلبكم رجعوا الله في عجوزكم وفي شيخكم وفي ناسكم، رجع الله فيكم. وديك الساعة كيف دير مع عروستك، سمع سوا الخص. وكاين اللي كيدي الام العزازه، الله يا خويا، الله يا اختي، الله يا اختي، الله يا الحبيبة، انت خلقتي فوير. قال لك كنخلقوا فوير ونكبروا ويربونا ونولوا جيران ونولوا تيران. كنخلقوا بحال الفوير كيربونا الوالدين، وملي كنكبروا كنولوا تيران، وفي الاخر كنفرقوا على والدينا وكنولوا جيران. كتجي الام تدق عليك كتقول لك عطيني الحويجه الفلانية، عطيني الحاجة الفلانية، كتدق عليك بحال الجار. ديك الساعة وليتي تور وليتي جار، ما بقيتيش فويار هبيره، ما بقيتش قدر الراس ديال اللي براك رباسك هبيره من كرشها. شحال رضعاسك وشحال عناس فيك وشحال عناس بيك وشحال ركباسك وشحال حملس بيك وشحال زحمس بيك وشحال طيبت ليك وشحال صبنت ليك وشحال قراس فيك وجوجاسك ودرتي الجيم ودرتي الفلوس وليتي سباع وشحال دارت فيك. وتقول يا سعديه فرحي ونجوج وليدي. كتجي المراة كتصدق الشالوطيه، كتقول لك العجوزة اللور من باب اللور. امي هي اللي تكون بيا. هذا مشتم بويناتي، الام ديالهم تيفرشوها ويغطوها والعجوزه كيليحوها، وكتقول لك انا بغيت الراجل يكون مقطوع من الشجره. يكون مقطوع من الشجره. واقسم بايه الرحمن الى حاضره على مرات تزوجت بالراجل، وقالت العائلة ديالو، جات واحد السيدة من العائلة ديالو تحضر ليها، تزورها كاع ما حضروها حتى بحاجة، قالت لي انا بغيت خوك يكون مقطوع من الشجرة. ايوا سحرت ديك الراجل، ايوا سحرت ديك العائلة، ايوا دارت فيهم خبله. والله تعالى وتبارك عطاها واحد المرض اللي كتبقى تقيد الدم مده 13 عام، وديك الناس ما عاقوش بان ديك الدم اللي قلت انا بغيت هذا الراجل يكون مقطوع من الشجرة، وفرقتي الراجل على والديه وعلى خوته وعلى عائلته، وفرقتي ودرتي صلاة الرحم مع ولادك ومع عائلتك ومع عائلته. عائلتك تفكرتي فيهم ما نسيتيهمش، وعائلته نسيتيهم. ومنين تخدم هو ما بقاش يشوف العائلة ديالو ابدا. هذاك السيد عنده 5 ديال الوليدات، الى ما عمرو ديك السيد دا وليداتو يديروا صلاة الرحم مع عائلة راجلو، مع عائلة امو ولا مع عائلة راجلها، وجاتها الفيضه من تحت، ومرة مرة كتقياه وحاروا فيها الاطباء. في الاخر ملي اكتشفوا وسولوا قالوا لي هذاك هو الدم اللي كنتي قطعاه ديال صلاة الرحم من عائلة الرجل، وقطعتي الرجل وخليتيه حالك. انت حرتي فيه كيهبط منك وكتقياه، وحرتي فيه الله تعالى وتبارك قطعتي الدم ديال العائلة ديال الرجل، كيقطع الله من الدم ديالك ومن العروق ديالك. وحسبي الله ونعم الوكيل، وحسبي الله ونعم الوكيل اللي كيقول بغيت الراجل مقطوع من الخشبة، ما عنده حد، مقطوع من الشجرة. حسبي الله شحال خدموا عليه والديه، حسبي الله شحال قراوه والديه. عاد بغيتي انت اختي العزيزة، عاد بغيتي انت الحبيبة، عاد بغيتي هذا الراجل. والله داكشي اللي درتي في الراجل ما غتشوفيه لا في وليداتك ولا في عائلتك ولا في الاخرة ولا في الدنيا. والسلام عليكم. اتقوا الله يا عبد الله، اتقوا الله يا هاد العيالات اللي كتاخذ الراجل وكتقولوا بغيناه مقطوع من الشجرة. اتقوا الله يا هاد العيالات اللي كتزوجوا بالبنت وكتقولوا بغينا نقطعوها، وكتجروا على عائلتها وعلى حبابها وكتشدوها عندكم وكتسحروها وكتشدوها في القنت. راه آلاف من عجوزك دارتها. اتقي الله يا العروسة اللي كتحرم سميتو الناس ديالك والعجوزه ديالك وكتسحرهم. غدا يوم القيامة ما يشفعش فيك الله. الدنيا راها غير امتحان، الدنيا للنهار اللي متي واخا دوزي آلاف عام بحال دوزتي عا نهار في الدنيا، دخلتي من هذا الباب وخرجتي من هذا الباب. اتقوا الله في راسكم في هذه العواشر ديال رمضان السعيدة المباركة. صليوا وعبدوا الله وسبحوا وسجدوا وطلبوا الله تعالى وتبارك يسمح لنا ويغفر لنا، وطلبوا في السجود يدخلنا للجنة بالرحمة ديالو. راه واخا نصدقوا تنعيو ونعطوا تنعيو، ما نعطوش داكشي اللي عطانا ربي، تا واحد العوينة اللي عطاها لنا ربي، تا واحد العرق في الراس الا تشلل كنتشلو في مرة وكنشدو الركنه. عبد الله تعالى وصدقوا وما تقولوش عطينا. الا قلتي عطينا داكشي اللي درتيه بحال اللي عطيتيه بحال درتيه في الكيس متقوب، الكيس متقوب ولا خنشه متقوبه كانت تحط هو تيطيح وكيمشي مع الزبل. الا قلتي انا كنعطي وكندير، عطيتيها نساها، عطي باليد مخبيه هكا وسيري بحالك وما جبديهاش على بنادم. ولا حول ولا قوة الا بالله، وحسبنا الله ونعم الوكيل في هاد الناس اللي كيديروا هكاك. المهم الوصفة اللي قلت لكم اللي كداوي السكر غنحط لكم ان شاء الله باذن الله. الرحم ولا ريحه الشحمه في الشقور ولا الصحبة الصالحة. راه قال لك الصحبة الصالحة ولا الصاحب الصالح راه غدا يوم القيامة ملي كيموت وكتمشي لجهنم كيبقى يطلب الله عليك، يا ربي رد لي صاحبتي للجنة، يا ربي تشفع فيها، يا ربي رد لي للجنة، يا ربي رد لعندي، ولا صاحبك يا ربي شفع لي في صاحبي، يا ربي رد للجنة ما تخليش في جهنم. كيبقى يطلب عليك الله، ولا الوليدات الصالحين كيبقاو يطلبوا عليك الله تيجرك للجنة. قال لك واحد المراة كان عندهم وليد وطلقوه هي والراجل، ملي كيجي عند المراة كتقريه، ملي كيمشي عند الراجل كيمشي يسرح. امو مشات للجنة وباه مشى لجهنم، وبقى كيطلب الله تدخل باه للجنة. تهلاو في وليداتكم وقروهم وما تنهزروهم وما تشردوهم، قيو الله في جيرانكم. راه غدا يوم القيامة كتحاسبوا على جاركم وعلى حبابكم وعلى العائلة. قال لك غدا يوم القيامة الا ما كنتيش دير صلاة الرحم مع العائلة كيعطيك الله بانيو ديال الدم ومغرف، وكيقول لك اشرب الدم ديال بنادم زفر، كتقول له يا ربي ما قديتش عليه، كيقول لك هذا هو الدم اللي كنتي ناكرو في العائلة. تقيوا الله حبابي. تنوصل لكم تحية من طنجه القويره، وكنسلم عليكم وكنتحيو ونوصلوا تحية لمحمد السادس، الله يشافيه ويعافيه، وجزاكم الله اللي وصل لهذا الفيديو يدعي مع محمد السادس، الله يشافيه ويعافيه في هذه العواشر ديال رمضان، ويشفي وليداتو والاسرة الملكية والمغاربة داخل المغرب وخارج المغرب، والموظفه ديالنا اللي كيديروا اليد في اليد. ويعاونوا محمد السادس، ويعاونوا الدراوش، ويعاونوا بلادهم. وكنطلبوا من الله تعالى وتبارك الاسعار طيح. واقسم بالله الى الحوانت تيبيعوا باش بغاو. كنمشيو لهاد الحانوت كنلقاوه زايد على هذا، كنمشيو لهذا كنلقاوه زايد على هذا، كنمشيو عندنا الخضار زايد على هذا، مول ال dessert زايد على هذا. من حيث المراقبة احبابنا ما بقاتش، المراقبة ما كايناش. هذاك الشيء علاش حنا كنطلبوا من الله ومن سيدنا ومن السلطة ديالنا يديروا مراقبة عموميه، كل مدينة راقبوها. راه التجار ديالنا كل واحد تيبيع باش بغا، راه الطريفة ما بقاتش. كنا كنعرفوا الطريفة، دابا هما شنو كيقولوا هاد التجار ديالنا، هاد الناس اللي كيبيعوا؟ راه نضربوا يدينا، ما اظن الاسعار باقا طالعه. حسبي الله ونعم الوكيل. كل نهار كيصبح الاسعار طالع، الغلا طالع، كل واحد تيبيع باش بغا. اللي كيتقي الله كيزيد شوية وكيحبس، واللي ما كيتقيش الله كيضرب جيرانو وكيضرب ال client ديالو باش بغا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم الخوت، معاكم الشريفة فاطمة، والشريف هو الله سبحانه، الشريف هو الله والعافي هو الله، وكنشكر الله سبحانه. انا لحت لكم الفيديو الاول وتبرطاجه فيه غير النص، والناس دابا المتبعين ديالي باذن الله تعالى قال لك كملنا الوصفة ديال السكر اللي كيمرض الرجل ويخمج ويقطعوه وما عندوش الدواء. قال لك كملنا الوصفة، الفيديو ما كانش مشى كامل. واخا لالا وسيدي، الله هو اللي كيشافي وحنا السبب. هاد الوصفة اكتشفتها في واحد المراة كان جات عندي بني كنت مديونه، وبقات عندي ديك الوصفة مسجله حتى لحتى لكم دابا. جات عندي دوز، قلت لها ما رجلك حمراء هكا؟ قالت لي ودي راه كتخمج وتدوز بالدم والقيح، كانت واصله للتقطع. اكتشفت هاد الوصفة كتكون في اكادير وفي العيون وفي الصحراء، كتباع كيجيبوها من الجبل، حجر احمر وصغير، وهانتوما غتشوفوه، والسيدة اللي درتوه غتشرح. كدقوه كتغربلوه وكديروه على ديك الرجل اللي خمجه، اليوم وغدا اليوم وغدا اليوم وغدا حتى تدبره. الحمد لله والشكر لله اللي طحنا على هاد الوصفة، ما يبقاوش الناس يقطعوا رجليهم. انا لقيت قطعت لي الطبيبة رجلو ولا غدا كتقول ليه درت فيا، قال له ودي انا معقد والرجل غتقطع ومدمر، ورجلي غتقطع ومدمر في الحياة ديالي، وما قدرتينيش ودرتي فيا وانا فين عاقل. الله يحسن العوان، الله يحسن العوان، الله يحسن العوان، الله يحسن العوان لهذيك الرجيله اللي غتقطع. السيد من العائلة ما كانش يدير الريجم من السكر ومن داكشي اللي كياكل السكر عنده، وقطعوا له الرجل ودفنوها بحال من علم. شوية ضربوا الكلاوي، بقى تيدير ال dialyse، ماتوا له الكلاوي. شوية من وراها ماس. كنطلب من الله تعالى وتبارك الناس يديروا الريجم ويتبعوا هذه الوصفة ويبرطاجوها على العموم. جزاكم الله بخير اللي وصلت عنده يبرطاجي ويدير لنا like ويتعاون مع هذا الفيديو، راه مزيان لخوتنا المسلمين اللي مراضين. جزاكم الله بخير والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله يشافينا ويشافيكم في هذه العواشر المباركة ديال العيد الكبير، وينزل علينا قلوب الرحمة علينا وعليكم، ويرزقنا الجميع. والسلام عليكم. هاد الحجيرات هادو باش برات الوالدة رجليها، راه تيتباعوا في سماره، تيتلقطوا في سماره وتعرفوهم غير صحراوه. هادو جبناهم ودقيناهم وتنديروهم ليها رجليها، حيت كانوا رجليها طايبين بزاف بالسكر، تجرحوا ليها تيسيلوا الدم تيسيلوا القيح الماء. ملي درنا هاد الحجيرات هادو للوالده الحمد لله برات. ودابا راه غادي نعطيوهم للشريفه باش توريهم للناس باش يبراو حتى هما ان شاء الله. اللي فيه شي حاجة الله يعفو عليه ان شاء الله.